حاسس انك شبه موسى واحده دلوقتي. لا لا خالص. في الكاميرا مدي بخاسس شويه. او مثلا هتلاقي حد شبهك باي حد من الفنانين او المشاهير؟ باي حد من الفنانين والمشاهير لا، انا شبه جدا الله يرحمه، بس عمر ما حد قال لي انا شبه حد تاني غيره. تمام. اول ما دخلت الكليه كانت الدفعه كلها شبهي، ما اعرفش ليه، كان في ناس كتير قوي شبهي، قابلت ال 40 بتوعي في الكليه. انت متاثر قوي جدا لدرجه انك عيطت مره واتكلمت. اتاثرت بجدي، لان انا كنت من وانا صغير دايما بيقولوا لي ان انا شبهه، وانا كنت لان انا ما شفتش جدي من والدي، شفت جدي من والدتي بس، فبالنسبه لي كان هو يعني كلمه جده دي مقترنه بجده عادل يعني. بس فلما توفى الموضوع بالنسبه لي كان مؤثر شويه. بس عايزين نتكلم بقى عن صوت الحب. اجمل شيء حصل في التعاون مع صوت الحب ايه؟ والله هو الموضوع جه سبونتينيوس جدا. احنا كنا اوريدي ديستريبيوشن مع بعض بقالنا فتره، وبعد بعتي ليه حصل بقى موضوع يعني ميتنج لفكره البرودكشن، والديل كان كويس فتوكلنا على الله يعني. فالموضوع حلو. الشركه بصراحه كل التيم اللي فيها بدايه من مستر شريف سي او لغايه اقل حد في الشركه او يعني اقل بوزيشن في الشركه، الناس كلها انرجيتك جدا وكلهم عايزين يشتغلوا. كلهم كين على الارتست اللي معاهم ان هم يقدموا له احسن حاجه، فالموضوع حلو جدا يعني. كل الناس عندها باشن للشغل يعني، فالموضوع حلو. طيب النهارده عشان شركه تدخل تنتج الموضوع بيبقى مكلف ومتعب أكيد. ومردود غريب ومحدش فاهم بيجي منين. اكيد. فانت حاسس ان الشركه بتدي قلبها يعني قوي في الشغل وفي الصرف، ولا برضو في تخوف؟ لا لا بالعكس بالعكس. مش شايف ان حصل اي اعتراض على اي حاجه لغايه دلوقتي في الشغل. احنا اهو اشتغلنا 3 اغاني لغايه دلوقتي، وهنبتدي في فيز التصوير ان شاء الله. بالعكس شايف الناس كلها يعني بيقدموا كل اللي هم يقدروا عليه عشان خاطر نطلع في الاخر برودكت كويس ومزيكا حلوه تتسمع وصوره حلوه تتشاف. فبالعكس مش شايف حد، بالعكس شايف الناس عندها باشن ان هي تعمل حاجه كويسه ايا كان يعني هتبقى ايه مصدرها. عقدك لمده محدده ولا عدد اغاني معين يعني التفصيل؟ انا ماضي 3 سنين بس بعدد اغاني معين في السنه، مش يعني مش 360 مش احتكار يعني. يعني عدد اغاني معين في السنه، وانا ليا اغاني بعيده عن البرودكشن يعني بتاعتي كعمرو انا بنزلها. تمام. الاغاني اللي مع الشركه بقى كام اغنيه احنا لغايه دلوقتي عملنا 3 دول اللي خلصناهم وسلمناهم، واللي هنبتدي في التصوير بتاعهم وبس. وبعد ما نخلصهم ان شاء الله لو في حاجه تانية، فرصه حاجه تانية اتسمعت وتمام هنشتغلها اكيد. بس المفترض ان شاء الله في خلال ال3 سنين يكون في كام اغنيه؟ لا دي حاجه مش محدده في العقد. احنا بنسمع كل فتره وبنختار يعني. احنا اول قعده لينا في العقد سمعنا مثلا مجموعه اغاني معايا واخترنا منهم 3 وقررنا ان احنا نبدا بيهم بس، وهكذا بقى. اي حاجه جديده هتخلص هنعرض الكلام كله ده. هيتصور؟ انا ميال اكتر لفكره الفيديو كليبس، بحس ان هي بتقرب الارتست شويه للجمهور بتاعه. كان لا الفيديو ليريك دي مش حلوه طبعا اكيد هنلجا لها يعني. مش دايما هيبقى في فاسيلتي ان احنا نعمل فيديو كليبس، بس انا بحب حتى لو هعمل فيديو كليب وانا بغني في الاستوديو بلو بادجت جدا، بحس ان هو بيقرب الارتست للناس بتاعته يعني. لازم تشوف. بالظبط، تشوفك وانت بتتاثر وانت بتغني والكلام ده كله، بتمثل مشاهد والكلام ده كله. اكيد. اشكرك جدا يا عمر. حبيبي اشكرك انا حبيبي.